بسم الله الرحمن هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا لم يكن إنا خلقنا الإنسان من نطفة نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا شرابا
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره ويطعمون لا نريد منكم جزاء ولا
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا لا يرون فيها شمسا ولا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها ويطاف عليهم بآنية
ويطوف عليهم إذا وإذا
علي